كيتسلاو مع صاحبته. وامي. انس ما عليك. Thank you على ال sub brother ديالي يا خويا انس، شتك نبوسك من فمك. كيفاش نشدك نبوسك من فمك اصاحبي؟ واش صافي تلقوها عاوتاني؟ من موراها الحمد لله غادي تجي واحد الشركة ديال القمر. ما احنا الناس ما فهمتيني، ما كنتسوقوش لشي حاجة سميتها حرام او حلال. القمر جاتني فرصة غنضرب فيه العاقه، غنضرب فيه العاقه. كيفاش زعما كيلبسوش فوقيات؟ زعما راه كتبغي تحلل زعما الحرام والحلال ولا كيفاش؟ بين راسو باللي راه ماشي منافق، فهمتي؟ طريقة هاد انه انا ماشي منافق، انا راه ما تلبسش جلابه زعما باش انا نجي نقول لكم هادي حلال وهادي حرام، نحرم لكم ونحلل لكم. وبوصحة غا كنتي عزيز عليا صاحبي، راه كنتفرج انا غير في ستريمات ديالك. الله يسهل عليك اخويا. ما عرفتش، شوفوا اللي بان لكم هاد الدراري، انايا راه شي حاجة اخويا بحال هكا راه ما كتبدلش. حاجة سميتها حرام هي حرام، شي حاجة حلال هي حلال. بقاوش تحللوا علينا شي حاجة اللي حرام ولا اللي حرام تحلوا علينا، ولا اش بديروا؟ تخلقوا نتوما اسلام ديالكم ولا كيفاش؟ والله يسهل عليك. ما قلت لك انا خويا ولا حنا غير داخلين نتسركلوا في كيك طلعنا في ال live ديالك. و by the way، ال groupe تيليجرام اللي كانوا واحد الناس تيضربوا فوقيات وتيقادوا، فهمتي؟ هذاك ال groupe تيليجرام كان خدام معايا، فهمتي البلاي كيفاش داير؟ هذوك الناس كنا حنا اللي عاطينهم code promo ديالهم، تيدخلوا بنادم القمار واللعيبات، وكنا تنعطيو لواحد خونا كان لابس فوقيه، كنا تنعطيوه 1500 درهم للفيديو، فهمتيني؟ مسكين 1500 درهم. اما انا ستيك كتعطيني في المدة ديال الساعة 1000 دولار. من الفوقية واللاعب ولا كيفاش الصاد؟ دابا غير فهمني، دابا انا انسان لبس فوقيه زعما شنو صاحبي؟ راه حنا مسلمين اصاحبي، لبس فوقيه ولا ما يلبسهاش، انت ما تتحميش فوقيه ولا ما تبغيش تلبسها، ولا انت كيقول لك راسك لانه انت ماشي شي واحد اللي تنافق ولا تلبس فوقيه، نساها. ما تحاولش انك تكريتيكي واحد الانسان اللي لابس فوقيه، ولا تحاولش انك تكون ضد واحد الانسان لابس فوقيه ولا كيبروزونتي الدين ديالو بشكل زوين، حيت راه مانيش نقدر نقول لك راه كاع الحياة وكاع الناس اللي لابس الفوقية راه زوينين، ولكن quand même ما خاصكش انت ما تجيش منك نتايا، تجي منهم هما شغلهم هذاك. انت تبريزونتي راسك، ما تحاولش تشوف تخيب هذا ولا هذا. وبما انني انا كيف ما عارفين بلي كسوال، هذوك الناس دايرين معايا ال max withdraw 50 مليون في الشهر، جيت انا خرجت 180 مليون. السبب علاش؟ حيت انا قمار. هو السبب زعما كاين علاش، ماشي لا، السبب علاش راه قلتها في الاول، ماشي دابا. شي حاجه، حيت انا تنضرب العقل ديال بصح. جاو خوتنا فيريفاو، قال لك لا سيدي انت علاش مخرج الفلوس؟ قلت لهم سمحوا لي انا قمار، قمار. داك الشيء الصحيح، دخلنا فلوس خرجتها، ما كاينش هذاك الشيء ديال max withdraw ولا تحول ما خرجتش. درتي غلط تستاهل العقوبه، الا جات الغلط اللي درتي. نعست لو مع صاحبته. واش داك ماشي ما تخرجش تخدم ما تتنعس، انت تخرج تتنعس. وامي راه الراجل. وامي، واش لهاد الدرجة الدراري وليتو صافي خرجتو ليا طاي طاي، وليتو مع الوالدة مع كلشي، كلشي تيخسرو مع الهضرة، كلشي داخلين مع نيشان. واه what the hell الدراري، اش هاد القلاوي هذا؟ اش هادشي الدراري؟ وخلي بعدا هادشي غير بيناتكم، بينك وبين الدراري، بينك وبين هذيك ختنا. No way صاحبي. واه انا الوالد اللي بحالي بحالو ما نقدرش نقول له بحال هكا الصاد. الوالد اللي بحالي بحالو ما نقدرش نقول له هادشي، نناقش معاه هاد الموضوع هذا. قال لي غير الوالدة الله يسهل عليك اخا بوسحاق، راك غادي ناضي. هادشي اللي عندي ما نقول لك اخاي. لكن خونا باغي يدعيني. صاحبته ولا مرتو؟ قالوا. وصاحبته. إيوا، بحال يشدك يعطى وقتله واخا بيديك ما عنده ما يدي منك. صافي صافي، اسمح لي اخويا، اسمح لي. التمو حتى هي تتبع. شوف اسمحوا لي، ما قلت لكم انا والو اخويا. ال vibe ديالكم عشيري هذاك، الله يسهل عليكم، الله يسهل عليكم. وغريبة هاد اللقطة صاحبي، الدري كيخسر الهضرة مع عمو، ولكن تا مو تا هي تتخسر الهضرة. oh fuck. شوف الله يسهل عليكم، صافي ما عندي ما نقول لك انا خويا، الله يسهل عليك، الله يسهل عليك. اخوان صراحة مورا ما درت هاد الفيديو هذا ما لقيت ما نقول صراحة. هادشي راه زاد على حدو كما كنقولوا. خليو لي الاراء ديالكم الدراري في الكومونتيرات، وشوف واش متفقين معايا في هادشي، واش هادشي غريب ولا هادشي ولا normal، هادشي ولا عادي زعما، واش هادشي ولا جاري به العمل، ولا كما قالت هذيك اختنا اللي قالت لهم واش خرجتي ليها طيطي نيشان. راه بصح راه خرج ليها طيطي نيشان. يلا الدراري، so peace.